السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مع أبو عرف القناص يا جماعة. أول حاجة هنبدأ بالصلاة على النبي. هنتكلم النهاردة في موضوع. أنا اتفرجت على فيديو النهاردة، فمش عايزين نقول الفيديو بتاع مين عشان ما حدش يزعل مننا. تمام. هتكلم في شوية معلومات. ماشي. هتكلم في شوية معلومات. تمام. تخص الصياد وفكر الصياد. تمام. أول حاجة يا جماعة، أنا صياد مانيش هاوي، ما بشكرش في نفسي، والله العظيم ما بشكر في نفسي. اعوذ بالله من كلمه انا، اعوذ بالله من كلمه انا. تمام. في اتفرجت على مقطع فيديو بيقولوا الكروان ما بيتاكلش. مش عايزين نوصل يا جماعه المعلومه غلط للصياد. اول حاجه، لو انت ما انتش عارف الكروان بيتاكل ولا لا، خش على الفيديوهات بتاعه الصيادين السعوديين، هتلاقي الكروان اسمه حداء بيصطاد بالصقور. بيصطاد بايه؟ بالصقور. ناس عرب صيادين من الافات السنين بيشتروا صقور بملايين الملايين الفلوس، بيصطادوا بيه طير الكروان. اول حاجه، لو كلمنا في الكروان زي ما الناس بتقول بقى في الفيديو، الكروان اقعدنا كان بيوصف في عرب. الكروان زي ما انت بتقول بياكل زباله، انا مش هجيب سيره حد. تمام. انت بتقولوا الكروان بياكل زباله. دلوقتي انا هنبعد عن موضوع الصياده اهوت. لو حضرتك يا سيدي الفاضل بتصطاد سمك في قلب الميه، بتحط له طعم ايه؟ دود، عشان تطلع بيه ايه؟ السمك. يعني كده السمكه بقى مش هناكلها. تمام. يعني انا مش هناكل السمك. كده السمك باكل دود وقذرات وباكل ناس ميتين في قلب الميه بقى، مش هناكله. والقرموط بيمشي في الميه بيفضل يعس بحاجات، واحنا بنروح نصطاده وناكله في البيت. كده مش هناكل ولا قرموط ولا كلام من ده. طير الكروان من انظف الطيور اللي موجوده في بلدنا في مصر وفي السعوديه. بيصطاد الصقور. خش اتفرج، الصقر بيجيب الكروان من بعد ايه وفي علو ايه. تمام. انا يا جماعه بفيد الصياد، وقلت انا عندي القناه بتاعتي مصداقيه، والله العظيم انا عندي القناه بتاعتي مصداقيه. اول حاجه، طير السنقال بيجي من المانيا، من فرنسا، من ايطاليا. اتفرج في اليابان بيصطادوه ازاي، اتفرج بتوع فرنسا وبتوع اللهم صل على النبي، بتوع العراق وبتوع الاردن بيصطادوا السنقال ازاي اللي بياكل السمك. خشوا على الفيديوهات في قلب اكتب بس طير السنقال وشوف هو بيمسك الشباره قد ايه بياكلها. تمام. زي برضو اللهم صل على النبي، الطير بتاع الواء مسمينه ايه؟ ملك الحزين. اللهم صل على النبي. الناس بتصطادوا كتير. تمام. وبتجيبه ومسمينه مسميات كتير. تمام. او هوريكم دلوقتي حاجه، يعني ايه، هوريها لكم معلومه. اللي لما بيروحوا بيصطادوا في فرنسا وانجلترا بياخدوا معاهم ثلاجات. الثلاجات ديت بيحفظوا فيها اليمام والبط البري من البحيرات بتاعت المانيا وفرنسا. بيفضلوا بالشهر هناك والطير متخزن. تعال بقى انا اوريك الطير بيتخزن ازاي، معلومه عشان اوصلها بمصداقيه عندي على القناه. تعالى يا احمد كده. تعالى. تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. تعالى. ده الفليزر بتاع الشغل بتاعي يا جماعه. تمام. اوريكم اهو حاجه. بسم الله ما شاء الله. تعالى. تعالى يا احمد اتفرج. ادي يا جماعه اليمامه اهو متخزن عشان هيروح يتسلم. اليمامه اهو. ارجع شويه يا احمد. متخزن. تمام. عشان يروح يتسلم. هل اليمام ده بايظ؟ اليمام ده الناس بتصطاده من المانيا وفرنسا وبتخزن. تمام. وبتباع. ادي الفراخ الميه اهي، فرخه متخزنه اهيت. تطلعها تسيبها شويه 5 دقايق تفكك انها لسه مش صاد. ماشي. اللهم صل على النبي. فين الكروان؟ ادي الكروان اهوت برضو متخزن. تمام. اهو. ماشي. وادي السنقال اهو متخزن اهو. تمام. يا جماعه احنا بنتكلم بمصداقيه مع الصياد. تعالى يا أحمد. تعالى. اللهم صل على النبي. الجماعه اللي بيطلعوا رحلات
في المانيا بيصرفوا عليها الوفات الجنيهات، لان الصياده ديت حاجه ربنا وهبنا بيه امر من اللي بيشربوا مكيفات. تمام. بيروحوا يدفعوا قد ايه تذكره وحجز وبنادق بالحجز ورخصه والكلام ده عشان يروحوا يصطادوا شهر في المانيا موسم البط. احنا ربنا بعتنا في مصر موسم في الصيف وموسم في الشتاء، موسم رهيب. حبيت الطير في الشتاء يا جماعه. انا بتكلم على الجماعه اللي هم بيصطادوا، مالكوش دعوه بيا، انا راجل بصطاد وببيع. عندك الطيور دي بتاعتنا والله العظيم بتاخد بالحجم. اللهم صل على النبي. اللي بيبيع زيي الشيخ ماهر وعارف الكلام ده، الشيخ ماهر رمضان. تمام. اسالوا الشيخ ماهر الطير ده بيتباع ازاي. والله العظيم ما بنيجي في ساعات ما احنا لاقيينه، بالله بنيجي في ساعات ما احنا لاقيينه. انا كنت بحب اوصل المعلومه اللي قال الكروان ما بيتاكلش، كل شيء بيتاكل. اقول لك ايه بقى اللي ما بيتاكلش يا استاذنا؟ تمام. ابو وردان. تمام. الغراب. تمام. الحدايه. تمام. الصقر من الجوارح. تمام. اللهم صل على النبي. في اختلاف على العنز، في اختلاف على العنز، بيتاكل وما بيتاكلش. تمام. ايه اللي تاني ما بيتاكلش؟ البومه ما بتتاكلش. اللي يلاقي بومه قدامه يضربها لانها بتاكل الحمام. تمام. ادي الطيور اللي ما بتتاكلش. اقول لك ايه تاني؟ عندك اللي بيتاكل عصفوره، كروان، فرخه الميه، السنقال، الواء. اللهم صل على النبي. السنقال والحمام. واقول لك ايه تاني؟ والبط. يعني طيور السمان. كتير والسمان. طيور كتير بتتاكل. احنا مش عايزين نطلع نقول ده ما بتتاكلش، نشتت المشاهد معانا، نوصل له فكر ان ده ما بتتاكلش. ازاي ما بتتاكلش؟ هنقول احنا ما بتتاكلش، هنقول ما بتتاكلش زي ما بتتاكل. تمام. ازاي هنقول ما بتتاكلش وهي بتتاكل؟ تمام. والفيديو ده انا كنت طالع بنوع عن انواع الطير اللي بيتاكل. انا عندي على القناه بتاعتي قناص انا بعرفه، انا بقول الكلام بمصداقيه. وعلى فكره انا بشكر احمد رمضان على المحل بتاع ادوات الصياده بتاع الاستاذ اسمه، انت دايما بتنسى اسمه. يعني والله بنسى اسمه، على اسمه والله. اسمه الاستاذ هشام. استاذ هشام ابو عبده باي. محله في القاهره. واللهم صل على النبي راجل محترم، ويعني عنده خدمه توصيل. تمام. خد يا يوسف النبي عنده خدمه توصيل. تمام. وراجل قمه في الادب. والسوسته بتاعت البندقيه ال 54 ب 450 جنيه، ماهيش ب 700 جنيه. تمام. واللهم صل على النبي. انا كنت عندي الفيديو بتاعي على كده. يا ريت لو عجبكم كلامي، يا ريت لو عجبكم كلامي تدوسوا لي لايك وشير مع هنا بعرفه كل شيء جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.